دابا غندوزو التمرين الثاني في السلسلة. إذا التمرين الثاني في السلسلة، التمرين الثاني في السلسلة الثانية. التمرين الثاني اش كيقول؟ التمرين الثاني نعتبر الدالة ماذا؟ الخطية اف، نعتبر الدالة الخطية اف والدالة التآلفية جي، بحيث جي دو اكس يقال موان 3 اكس و جي دو اكس يقال 5 اكس بلس بي، تلك بي بي عدد حقيقي، بي نومبر غيال. دونك هنا احسب جي دو موان زان، سهلة. دونك المعطيات اللي عاطينا اول حاجة اف دو موان زان. دونك اول حاجة شنو عندنا؟ نعتبر الدالة الخطية اف. دونك التمرين الثاني في السلسلة، حنا لدينا اف دالة خطية. دونك السؤال الأول، لدينا اف دالة خطية. on a f fonction linéaire. واخا عندنا فونكسيون لينيير. دونك الا كان عندنا فونكسيون لينيير، اشنو عندنا؟ اف دو اكس ايكال كوا؟ ايكال موان 3 اكس. هادشي اللي عاطينا. دونك غادي نجيو نحسبو دابا حساب ماذا؟ اف دو موان زان. دونك حساب اف دو موان زان. دونك قالك هنا كالكولي اف دو موان زان. باش نحسبو اف دو موان زان اشنو عندنا؟ حنا قلنا نجيو نعوضو هادي، غنديرو اف دو موان زان ايكال موان 3 فوا ماذا؟ فوا موان زان. موان فوا موان هي 3، دونك موان فوا موان هي بلوس، دونك 3 فوا 1 سي 3، دونك اف دو موان زان ايكال 3. ها هو السؤال الاول احنا جاوبنا عليه. السؤال الاول حسبنا اف دو موان زان، حسبنا اف دو موان زان. غادي نمشيو دابا، قال لك السؤال الثاني حدد قيمة بي علما ان، حدد قيمة بي علما ان جي دو 1 ايكال موان 2. قال لك ديتيرمين لا فالور دو بي ساشون كو جي دو 1 ايكال موان 2. دونك اون فا فيغ كوا؟ هذا السؤال الثاني ساهل، ما فيش شي حاجة اللي صعيبة. دونك غير تركزوا مزيان وبشوية عليكم. دونك راه مبقيتش غادي نزرب غير باش تفهموا مزيان. دونك حدد قيمة بي. دونك هنا السؤال الثاني، السؤال الثاني في هذا التمرين الثاني. دونك السؤال الثاني قال لك حدد قيمة بي علما أن، دونك هنا ديتيرميني لا فالور دو بي sachant que quoi? Sachant que g de 1 égale à moins 2. هنا هايا. دونك هنا اش قال لك؟ قال لك ديتيرميني حدد قيمة بي علما ان جي دو 1 ايكال موان 2. دونك حنا ها هما رانا خرجنا. دونك اشنو اللي عندنا هنا؟ حنا اشنو عندنا؟ اشنو عطينا عاوتاني؟ دونك غادي نديرو لدينا اون جي دو اكس. اش كتساوي جي دو اكس؟ ها هي جي دو اكس. جي دو اكس كتساوي 5 اكس بلس بي، 5 اكس بلس بي. دونك ها هي 5 اكس بلس بي. فيما كانت عندي اكس غادي نعوضها بهاد 1، غنديرو جي دو 1 ايكال ها هي 5 هنا بلس بي. اشنو بقى لنا هنا؟ بلاص اكس هادشي اللي عندنا، ولات عندنا 1 فوا 1 هنا 5 بلس بي. هادي هي جي دو 1 صافي. دونك جي دو 1 شحال كتساوي؟ شحال كتساوي جي دو 1؟ كتساوي موان 2 5 بلس بي. غناخدو 5 بلس بي ايكال موان 2 باش تولي عندنا، باش تفهمو كيف غنجيب هادي هنا 5 بلس بي ايكال موان 2 تولي عندنا ايكواسيون. هاد الايكواسيون اللي ولات عندنا هنا، هاد الايكواسيون اللي عندنا شنو خصنا؟ دونك هنا شوفوا معايا مزيان، غتولي عندنا بي ايكال موان 2 موان 5. هنا ملي دينا هادي هنا اشنو درنا شونجمون دو سين. دونك ها كانت عندنا بلوس ولات عندنا موان، باسكو النومبر كوني ملي تنبدلو المركز ديال واحد العدد معلوم اولا كنبدلو من طرف حتى للطرف الاخر. دونك اون فا شونجي لو سين. دونك موان 2 موان 5 دونك سي ايكال موان 7. دونك بي ايكال موان 7. الو لا فالور دو بي ايكال موان 7. دونك جي دو اكس ايكال علاش؟ خصنا مابقاش تبقى عندنا بي هنا، غتولي عندنا 5 اكس بلاص بلوس غتولي موان 7، حيت بي كامله ولا كتساوي موان بلوس هي. دونك هذا هو السؤال الثاني. السؤال ثلاثة قالك تحقق ان، دابا هذا هو السؤال ثلاثة، قالك تحقق ان فيريفي كو جي دو 2 ايكال 3.
قال لك تحقق ساهله، خاصنا غير نعوضو اكس بدو الا خرجت لينا 3 دونك راه كتساوي. دونك انا فيريفي كما يتحقق، دونك راه خص تخرج لك هذيك. دونك هذه باش نعاودها اشنو درنا عوضنا اكس بواحد، 5 في واحد هي 5، جيبو 1 ايكال موان 2. دونك كاين ولات عندنا ايكواسيون. جبت غير هذه هنا ما بدلت والو، غير باش يلي عندكم المجهول في هذا الطرف باش تقدروا تفهموا خطره، حيت كاين اللي ما تيعرفش كيفاش يخدم بحال هكذا. دونك موان 2 موان 5 هي، دونك موان 7. الوغ احنا وصلنا لا فالور دو بي. دابا نمشيو السؤال 3. قال لك فيريفي كو ساهله. دونك السؤال 3 يتحقق ان G2 par exemple, donc G2 égale à 3. هنايا vérifier que G2 égale à 3. donc شنو عندنا بعدا حنا؟ on a G2x. الشي ديك اللي حسبنا قبيله ديال بي ملي حسبناها حنا بغيناها. دونك 5x موان 7 هادي اللي لقينا بي ومبقاتش عندنا بي، ولات عندنا موان 7. غنجيو نعوضو x ب 2. G de 2, donc 5 fois 2, moins 7. 5 fois 2, c'est combien? C'est 10, moins 7. 10 moins 7, c'est 3. Alors, G de 2 égale à moins 3. Alors, idem. G de 2 égale à 3. اشنو درت؟ انا خديت هادي عوضت x بهاد 2 بحال قلبت على الصوره ديالها. حنا واخا عطاوني ناقص بحال كنقلبوا عليها وصلنا ليها. 5 fois 2 c'est 10 10 moins 7 c'est 3. دونك في الاخر حنا لقينا مزيان. دونك حنا التمرين الثاني اديو السؤال 3. السؤال 4 انشئ التمثيل الميداني للدالتين اف و جي في نفس المعلم المتعامد او اي جي. نمثلوا هاد اف و جي، هاد الداله اف والداله جي. عندنا جوج ديال النقاط وعندنا هادي كلشي دونك نخدموا بهم. دونك ننشئوا التمثيل الميداني. اخر سؤال في التمرين. دونك التمرين في السلسله حنا كملنا التمارين تقريبا. دونك اخر سؤال التمثيل الميداني. دونك حنا غادي نحاولوا نرسموه واخا ما عندناش مسطره. دونك مسطره راه ان شاء الله الحصه الجايه غادي نوجدوها ان شاء الله. دونك هنا ناخذ عاوتاني نقيس يكونوا اكزاكت. هاهي قالنا غير هنا وحنا غادي نكملوا التمثيل الميداني ديالنا. دونك ساهله. دونك اي 2 3 4 5 6 جي. دونك هنا 2 3 4 5 moins 1 moins 2 moins 3 moins 4 moins 5 moins 6 moins 7 ماشي مشكل. moins 1 moins 2 moins 3 moins 4 moins 5 moins 6. هاهي كتبنا moins 6. دونك تقريبا راه تيبان لكم كلشي كيبان. دونك هادو هما لي نوت اللي عندنا هنا. دونك هادي هي او اي جي معلم متعامد او اي جي. السؤال نرجع للسؤال. قال لك هنا انشئ صافي كونستروير التمثيل المبياني للدالتين اف و جي. لا ريبريزونطاسيون دو روبور دي دو فونكسيون اف اي جي ماذا في نفس المعلم. دونك زندك هذا التمثيل المبياني. دونك هنا ديال اش المعلم متعامد ممنظم او اي جي اورتونورمي روبير اورتونورمي. دونك او اي جي. دونك غادي نجيو اشنو عطينا اف دو موان 1 ايكال كوا في المعطيات الاولى. اف دو موان 1 فاش حسبنا اف دو موان 1 خرجت لينا 3. هذه بديت داله
خطيه. حنا دائما تنعرفوا ان الداله الخطيه يعني فونكسيون لينيير دائما تمر من اصل المعلم ونقطه تنتمي له. دائما المستقيم يمر من اصل المعلم. ديما تكون عندنا واحد لا دغوار اللي هو باسون بار لوريجين لاكس دو يعني لوريجين دو كوا دو روبير اللي هو او صافي. دونك غادي نجيو اف دو موان ان، عندنا اف داله خطيه اف فونكسيون لينيير. دونك ها حنا عندنا موان ان 3 هذه بحال قلتي مثلا موان ان 3 ها. دونك موان ان فين هي موان ان؟ ها هي. فين هي 3 هي هذه. دونك غادي نجي غادي نرسم هذا المستقيم تقريبا. هذا هو المستقيم، هذا هو المستقيم تقريبا. هذا هو المستقيم اللي هو غنسميو المستقيم اف ل اكس. دابا التمثيل المباني الداله اف. التمثيل المباني الداله جي، حنا جي عندنا جوج ديال لي بوان تا هما. دونك جوج ديال لي بوان ديال الداله جي انا غادي نخدم بهم تا غنكتبهم هنا غير باش يبانو لكم. راه عندكم في المعطيات جي دو ان ايكالا كوا ايكالا موان دو. هادي راه حسبناها، هي ديك الصوره الاولى اللي حسبنا. هاد الصوره اللي درنا هادي هي هاد التمرين هذا، هاد السؤال الاول اف دو موان زان. دونك خرجت لينا قبيله 3 دونك حنا خدمنا به. دابا جي دو موان زان دو ان ايكالا موان دو و جي دو دو ايكالا 3 ساهل. دونك 1 موان 2 دونك ها هي 1 ها هي موان 2 تقريبا. كون عندي مسطره غادي يجي يتلاقاو هنا. دونك غادي نحاول نقاد شويه هنا باينه كانوا غادي يتلاقاو هنا. دونك هذا هو. دونك هنا غادي تكون عندنا هنا النقطه الاولى جي دو 2 ايكالا 3 دونك هنا 2 ايكالا 3. دونك غادي نجيو غنديرو لو بوان هنا. غادي نجيو غادي نرسمو داك المستقيم. دونك جاي من هنا ها هو. دونك هذا شنو هو المستقيم؟ هذا المستقيم هو جي دو اكس. نكتبو هنا جي. في الاخر حنا سالينا التمرين الثاني بكاع الاسئله اللي فيه. دونك جبنا هذا السؤال هذا هو هذا. دونك هنا انشئ التمثيل ما بين الدالتين اف و جي في نفس المعنى المتعامد او اي جي. كونستروي لا ريبريزونطاسيون بارامتريك ديال ديال لي فونكسيون اف اي جي دون لو روبير اورتونورمي او اي جي. دونك حنا رسمنا التمثيل المباني وفي الاخر حنا سالينا كاع الاسئله اللي عندنا. دونك هذا هو التمرين الثاني. اذا حنا سالينا وشكرا. دوك ندوزو ان شاء الله التمرين 3.